السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معكم عبد الله محمد من قناتكم حياة الريف المصري. والنهارده يا جماعة هنتكلم في موضوع مهم جدا وحاجة مهمة جدا جدا، مفيش كتير من الناس بياخد باله منها. الناس اللي بيربوا أرانب يا جماعة لازم تاخد بالك من النقطة ديت بعد ما تعرف الأرانب. نقطة مهمة جدا يا جماعة، عشان الموضوع ده لو ما خدتش بالك منه ممكن يسبب في موت كتير من الأرانب وأمراض كتير لمعظم الأرانب. الموضوع ده يا جماعة باختصار، قبل ما نبدأ الفيديو اعملوا لايك للفيديو، واللي لسه مش مشترك في القناة يشترك ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد. أول ما تعرف الأرانب يا جماعة لازم تلاحظ إن كل الأرانب بتاكل، يعني كل عين مثلا فيها 6 أرانب زي دي أو 7 أرانب، شوف الأرانب كلها جاية على الأكل. شوف الأرانب كلها جاية على الأكل أهو. كل الأرانب بتحاول إن هي تاكل وبتحاول توصل للأكل أهو. مفيش أرنب راكن ورا، مفيش أرنب ما بياكلش. ليه يا جماعة؟ لأن طبعا لو فيه أرنب راكن ورا أو ما بياكلش ده معناه إن عنده مشكلة معوية، عنده انتفاخ، عنده إسهال. لازم تلحقه تعزله من وسط الأرانب وتبدأ إن أنت تعالجه أو تتصرف معاه زي ما قلنا. علاج الإسهال والانتفاخ في كتير من الفيديوهات اللي قبل كده، بس ده مش موضوعنا النهارده. لازم تلحق الأرنب ده تشيله من وسط الأرانب، لأن الموضوع ده معدي يا جماعة. ممكن يكون أرنب عندك ما بياكلش، عنده اسهال، عنده انتفاخ، عنده اي مرض تاني. فطبعا انت بتعلف الارانب كلها وبتمشي، ما بتاخدش بالك ان في ارنب راكن ورا. فالارنب ده على ما تاخد بالك ان يكون بان عليه الانتفاخ او بان عليه الاسهال وبان عندك في المكان، بيكون عدد 2 3. فلازم ان انت اول ما تقلف الارانب تبص على الارانب كلها تلاقيها بتاكل بالطريقه ديت. ودي طبعا اسلم طريقه واحسن طريقه ان انت تعرف الارانب اللي اذا كانت تعبانه ولا سليمه. لان طبعا لو بصيت على الارانب كلها كده وهم مش بياكلوا، انت مش هتقدر تميز اذا كان فيهم حاجه تعبانه ولا لا، غير لو مسكت كل ارنب بقى وبدات ان انت تحط ايدك على بطنه وتجلبه وتشوف عنده اسهال ولا لا. فالطريقه دي يا جماعه بتبين لك ان كل الارانب سليمه. اي ارنب عندك دلوقتي عنده مشكله، سواء كان عنده مشكلة معوية أو عنده إسهال أو عنده انتفاخ أو كان عنده أي مشكلة مرضية، مش هتلاقي الأرنب يجي على الأكل بالطريقة دي، هتلاقيه راكن ورا. فتبدأ إن أنت الأرنب اللي راكن ورا ده تجيبه، وتبدأ إن أنت تشوف بقى عنده إسهال، عنده انتفاخ، عنده التهابات، عنده خراج، عنده إيه. تبدأ إن أنت تشوف الأرنب ده عنده إيه بالظبط وتبدأ إن أنت تعالجه. وأول حاجة بتعملها قبل العلاج إنك أنت بتعزله من وسط الأرانب. لو كانت المشكلة دي معدية زي الانتفاخ والإسهال، الكوكسيديا والكوليستيريدا دي يا جماعة معدية جدا. الأرنب هياكل مع الأرانب وهيشرب مية من النبل مع الأرانب، فبالتالي الأرنب اللي هيحط بقه مكانه هيبدأ إن هو يتعدي منه. والبول بتاعه برضه هيبقى على السلاكة، برضه هيبدأ إن الأرانب تتعدي منه. بكده طبعا بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو الفيديو عجبك اعمل لايك للفيديو واشترك في القناة لو انت لسه مش مشترك، وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.